السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الصف السادس الابتدائي. عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هناخد الدرس الثالث معانا في الوحدة الرابعة تاريخ، وطبعا ده آخر وحدة معانا، وهو محمد علي وليا على مصر. طبعا لو تفتكروا أخدنا آخر حاجة طبعا إن الحملة الفرنسية خلاص رحلت عن مصر، ودي في سبتمبر 1801. وعرفنا بقى نهاية الاحتلال الفرنسي كمان، وعرفنا نتائج الحملة الفرنسية. كل ده عرفناه مع بعض. طيب ايه اللي هيحصل بعد رحيل الحملة الفرنسية عن مصر؟ كل ده هنعرفه مع بعض النهاردة. يلا نبدأ بسم الله. بس يا ريت لو اول مره تشوفوا القناه ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتختاروا منه الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشيروه لاصحابكم عشان يستفادوا معاكم. نبدا مع بعض، يلا بسم الله. بعد رحيل الحمله الفرنسيه عن مصر، ظهرت عندنا بقى بعض العناصر والقوى اللي عايزه تمسك حكم مصر. فعاشت بقى مصر، مادام في ناس عايزه تمسك وتحكم مصر، فعاشت مصر في حاله من الفوضى الشديده. هنا انا بتأسف على الصورة، بس انتوا تابعوا بقى معايا من الكتاب. تمام، هو التصوير هنا وحش، بس اكيد هتبقى الصفحة دي وخلاص. طيب يجينا هنا سؤال: بما تفسر عاشت مصر او عانت مصر من حالة الفوضى الشديدة بعد رحيل الحملة الفرنسية عن مصر؟ هنقول طبعا حيث تنازعت عليها عدد من القوى للانفراد بحكم مصر. لان تنازع عليها عدد من القوى للانفراد بحكم مصر. طيب مين العناصر دي اللي ظهرت عندنا وكانت عايزة تحكم مصر أو تمسك الحكم عندنا؟ طبعا يتولى حكمنا عند بقى إيه؟ عندنا إيه القوى المتصارعة على حكم مصر؟ كان عندنا العثمانيين، وكان عندنا المماليك، كان عندنا الإنجليز. عثمانيين ومماليك وإنجليز، وطبعا كان كمان في الزعامة الشعبية. طيب تنازعت بقى عندنا هنا تنازعت وتصارعت قوة الانفراد بحكم مصر بعد رحيل الحملة الفرنسية. قلنا مين؟ قلنا العثمانيون، المماليك، الإنجليز، والزعامة الشعبية. تعالوا بقى نشوف كل قوة ايه اللي كانت عايزاه تحكم مصر، ايه اللي كانت ناوية تعمله. نبدأ بأول حاجة عندنا وهي الحكم العثماني أو العثمانيين. العثمانيين طبعا بعد رحيل الفرنسيين عادت عايزين بقى ايه؟ عايزين يرجعوا تاني الحق لاصحابه. قالوا احنا اصحاب السيادة، احنا اللي لازم نحكم مصر. ليه يا عثمانيين؟ لان احنا المفروض اللي مصر دي ولاية عثمانية، وان هي تحت ولايتنا. طيب ايه اللي حصل؟ راح قام السلطان العثماني بايه؟ بتعيين عدد من الولاة. قام السلطان العثماني بتعيين، جيبوا القلم اهو، اهو السلطان العثماني عندنا اهو قام بتعيين عدد من الولاة. طبعا ولكن الولاة دولت قتلوا، كل الولاة قتلوا. ليه اتقتلوا؟ نتيجة مؤامرات التي دبرت ضدهم. يبقى السلطان العثماني اول حاجة بنبدأ بالراحة اهو. العثمانيين بعد رحيل الحملة الفرنسية عن مصر، جم العثمانيين وقالوا ايه؟ قالوا احنا اصحاب الحق والسيادة اننا نحكم مصر، باعتبار ان مصر دي ولاية عثمانية. طيب ايه اللي حصل؟ تعالى يا سلطان يا عثماني اقوم بتعيين عدد من الولاة. طب بس الولاة دول بعد ما عينهم تم قتلهم. تم قتلهم نتيجة ايه؟ نتيجة المؤامرات اللي دبرت ضدهم. تمام، كل ما يعين والي يتم قتله، كل ما يعين والي يتم قتله. بعد العثمانيين جم عندنا المماليك. المماليك طبعا هم اللي عايزين يمسكوا الحكم مصر. تطلع المماليك طبعا هم عايزين ينفردوا بالسلطة او بحكم مصر. طيب ليه؟ ايه السبب؟ بما تفسر تطلع المماليك الى الانفراد بالسلطة وحكم مصر. هنقول رقم واحد طبعا لاعتقادهم بأحقيتهم في حكم مصر، لانهم ايه؟ تصدوا للفرنسيين في معارك عديدة. يعني ايه؟ يعني قالوا احنا اللي تعدينا للفرنسيين. الفرنسيين لما جم بقينا احنا اللي نتصدى لهم، وبقينا ان احنا ندخل معاهم في معارك كتير جدا جدا، ودخلنا معاهم في حروب علشان نخرجوا بره مصر. يبقى احنا لينا الأحقية في اننا نحكم مصر. طيب رغم ذلك لم يتمكن المماليك من وصول الى حكم مصر او السلطة. بما تفسر ليه المماليك ما قدروش ان هم يوصلوا للسلطة؟ هنقول طبعا رقم واحد، بص هنا في الكتاب اهو، بسبب طبعا الصراعات فيما بينهم للانفراد بالسلطة.
ايه كمان؟ انشغالهم بنهب ثروات البلاد دون النظر للمصلحة العامة. يعني كان في صراع ما بين كل واحد داخل المماليك عايز يحكم مصر. يعني كل واحد عايز يحكم مصر جاي ايه عمال يبقى فيه صراع ما بينه. بس كده لأ، دول كمان كل واحد كان بيدور على مصلحته، وان هو ازاي ينهب ثروات البلاد وخيرات البلاد، وكمان إيه مش فارق معاه اللي هي المصلحة العامة لمصر. دولت المماليك. تمام، فهمنا كده العثمانيين والمماليك. بعد كده بقى جولنا الانجليز. اشمعنى هما؟ قالوا ايوه، قالوا احنا عايزين نسيطر على مصر وكمان ايه نحتلها. طيب ليه؟ ليه يا انجليز انتوا عايزين تسيطروا على مصر وتفرضوا نفوسكم عليها وتقوموا باحتلالها؟ يبقى بما تفسر أرادت إنجلترا بسط نفوذها والسيطرة على مصر واحتلالها. طبعا هنقول عشان تأمن حدود أو تأمن طرق مواصلاتها إلى الهند، ومن هنا طبعا لم تفكر في إجلاء قوتها عن مصر. يعني الإنجليز طبعا قالوا احنا كمان لازم نسيطر على مصر ونحتلها. ليه؟ علشان طبعا تحمي طريق اللي هو الطريق اللي احنا قلنا عليه، طريق المؤدي إلى الهند، طبعا عن طريق مصر أو طريق المواصلات. فقالوا لازم نأمن المواصلات بتاعتنا في الهند. تمام. فعشان كده قالوا احنا هنسيب القوات بتاعتنا ومش هنجليها بره مصر، يعني مش هنخرجها بره مصر، هنخلي القوات الإنجليزية اللي موجودة في مصر زي ما هي. بعد كده بقى عندنا ظهرت لينا قوة جديدة، وهي ايه؟ وهي الزعامة الشعبية المصرية. دي ظهرت لينا قوة الزعامة الشعبية المصرية. طبعا دي قوة الشعب المصري، وعلى رأسهم ايه؟ وعلى رأسهم المشايخ والعلماء. طبعا دولت كانوا على رأس ايه؟ قوة الزعامة الشعبية. وطبعا دولت بقى ايه؟ دور قوي طبعا في مقاومة الاحتلال الفرنسي في ثورة القاهرة الأولى. لو تفتكروا كانت في أكتوبر 1798، وثورة القاهرة الثانية في مارس 1800. طبعا دي قوة الزعامة الشعبية ظهرت لنا ايه بجانب التلاتة اللي معرفوش طبعا، اللي هي العثمانيين والمماليك والإنجليز اللي ما قدروش ان هما ينفردوا بحكم مصر. تمام. فكان ليهم طبعا هيكون ليهم دور قوي جدا. دور قوي جدا في ايه؟ دور قوي جدا في في مقاومة الاحتلال الفرنسي، ان هما كانوا عندهم مقاومة للاحتلال الفرنسي طبعا، وكمان كانوا بيبثوا روح الوطنية في الشعب المصري. تمام. ايه كمان؟ طبعا ان هما ليهم برضو دور قوي في ان هم يضغطوا على الدولة العثمانية للموافقة على تولية محمد علي حكم مصر، طبعا وفقا لشروطهم. يبقى دي موقف الزعامة الشعبية. ان الزعامة الشعبية جات بجانب الثلاثة اللي قبل كده طبعا، اللي هما ما قدروش ان هما ينفردوا بالحكم. فظهرت لنا القوة ديت او قوة الشعب المصري طبعا، وكانت على رأسهم المشايخ والعلماء. وطبعا دول كان لهم دور قوي جدا في التصدي للحملة الفرنسية، وكمان في التصدي للإنجليز، والبث الروح الوطنية في روح الشعب المصري. وكمان كان ليهم دور في الضغط على الدولة العثمانية للموافقة على تولية محمد علي حكم مصر، بس طبقا لشروطهم هم. يعني ايه؟ يعني الزعامة الشعبية او الزعامة الوطنية قالت لمحمد علي يا محمد يا علي انت مش هتمسك حكم مصر الا بشروطنا احنا. يبقى ده دور الزعامة الشعبية. طبعا محمد علي احنا هنتكلم عنه دلوقتي. تعالوا بقى ايه الاول نشوف ثورة الشعب المصري وتولية محمد علي حكم مصر عام 1805. تولية محمد علي حكم مصر. طيب الاول خالص كده يجي لنا هنا ايه؟ مين هو الاول كده؟ محمد علي. محمد علي ده مين؟ محمد علي زي ما احنا ما قلنا لسه قايلين دلوقتي ان الدولة العثمانية ايه؟ عينت شوية ولاة عثمانيين. طبعا عينتهم بعد رحيل الحملة الفرنسية عام 1801. طبعا قلنا ان الولاه دول فشلوا لان تم قتلهم. فكمان ايه كمان؟ فشلوا في ادارة شؤون البلاد، وكمان في ايه؟ في ان هم يقدروا، يعني فشلوا ان هم يدفعوا رواتب الجنود المتأخرة. وكمان فشلوا ان هم ايه؟ ان هم كمان ارهقوا المصريين بفرض الضرائب، فضلوا يفرضوا ضرائب كتير جدا على المصريين.
طبعا ده ادى الى حدوث اضطرابات كتيرة جدا في مصر في الوقت ده. محمد علي بدأ ان هو محمد علي بدأ ان هو يتقرب من الزعامة الوطنية او الزعامة الشعبية، وبدأ الثوار يحطوا ان محمد علي معاهم، محمد علي بيحب مصلحتهم. عشان كده قرروا ان هم يعينوا محمد علي. نقول الحتة دي تاني ونقول مين هو محمد علي. يبقى هنقوله بعد ما قلنا ان الحملة الفرنسية عينت مجموعة من الولاة او عدد من الولاة. طبعا في منهم اللي قتل وفي منهم اللي فشل في إدارة شؤون البلاد، وكمان لما فشلوا في إدارة شؤون البلاد عجزوا ان هم يدفعوا رواتب الجنود المتأخرة. فطبعا ده ادى الى انهم راحوا فرضوا ضرائب باهظة جدا على المصريين. علشان خاطر طبعا ده ادى لحدوث، يعني لما يفرضوا ضرائب على المصريين هيؤدي الى حدوث اضطرابات كثيرة في مصر في الوقت ده. طيب مين محمد علي؟ محمد علي عندنا ده اهو، نجيب محمد علي. محمد علي ولد في مدينة قولة، دي شمال بلاد اليونان، في 1769. ده التحق بالجندية فأظهر طبعا شجاعته، وجاء لمصر مع الجيش العثماني. لما كان الجيش العثماني جاي يطرد الفرنسيين كان محمد علي جاي مع الجيش ده، فكان نائب لرئيس الفرقة الألبانية في الجيش العثماني. كمان طبعا محمد علي كان واقف مع الزعامة الشعبية في حكم، في بجانب استمراره في حكم البلاد. وطبعا كل ده نعرفه ان تم تعيين محمد علي بصفة والي بالنيابة، وطبعا لحد ما صدر السلطان العثماني فرمان بتعيينه والي عثمان، صدر يعني ان هو يتولي والي عثمان اخر على مصر. يبقى ده محمد علي. طيب هنا قلنا الزعامة الشعبية، وقلنا قلنا الأول لما تم تعيين الولاة العثمانيين وتم إهمال، فشلوا في إدارة شؤون البلاد وعجزوا في دفع الرواتب، وكمان أرهقوا المصريين بفرض الضرائب. طبعا ده أدى إلى حدوث اضطرابات كثيرة في مصر. كل ده طبعا مين كان مع الثوار؟ طبعا كان معاهم محمد علي. محمد علي بقى جنبهم، بقى واقف معاهم، بقى كله عمال يقول ايه ده، الراجل ده واقف معانا وبيساندنا، فخلاص احنا غصب احنا هنعينه بصفاتنا الشعب المصري. هنعمل كزعامة شعبية وقضاء، ان احنا هنقضي على الفوضى، وكمان هنعين محمد علي. يبقى هنقول تاني محمد علي لما قام الثوار او قامت الزعامة الشعبية كانت تقوم باضطرابات، كانت موجود فيها اضطرابات كتيرة في مصر، ومحمد علي وقف مع الثوار طبعا وفكر معاهم وبقى موجود معاهم. فقالوا الراجل ده واقف معانا خلاص وبيساندنا، فقرروا الشعب المصري ان هما هيتم تعيينهم. طيب هنا عندنا بقى عندنا دور الزعامة في القضاء على الفوضى. الزعامة الوطنية دي قضت على الفوضى بتاعت الضرائب وبتاعت الجنود وبتاعت كل ده، قضت عليه ازاي؟ قضت عندنا ان هي اجتمع زعماء الشعب والعلماء ونقباء الطوائف بدار الحكمة، ان الشعب المصري الزعامة الشعبية عملت قالت احنا هنجتمع دلوقتي كزعماء شعب وكعلماء ونقباء طوائف، هنجتمع بدار الحكمة. دار الحكمة ديت يعني زي بيت القاضي كده. تمام، الكلام ده كان في 13 مايو 1805. طيب ايه اللي حصل؟ نقيب اللي هو الطوائف ده، نقباء الطوائف دولت، كل واحد كان ليه هم قرروا ان هم يعزلوا الوالي العثماني خورشيد باشا ويعينوا مكانه محمد علي. يبقى قرروا نقباء الطوائف عندنا وزعماء الشعب والعلماء اجتمعوا بدار الحكمة او بيت القاضي في 13 مايو 1805، وعملوا قاموا بعزل الوالي العثماني خورشيد باشا وتعيين او تولية محمد علي بدلا منه. تمام. جبنا هنا سؤال، ايه اللي حصل لما اجتمع زعماء الشعب والعلماء ونقباء الطوائف؟ هنقول عملوا حاجتين. ايه الحاجتين دولت؟ ان هم عزلوا خورشيد باشا وعينوا مكانه محمد علي وليا على مصر بدلا منه. طبعا ده كان بإرادة الشعب المصري، وطبعا ده يوم مهم جدا زي ما قلنا. ليه؟ لانه كان بإرادة الشعب المصري، وهو يوم 13 مايو 1805. الشعب المصري عمل حاجة بإرادته هو وبقراره هو.
تمام. اللي حصل ده بقى ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان توجه الزعماء عندنا اللي هم الزعماء الوطنيين، اللي هو كان عمر مكرم نقيب الاشراف والشيخ عبد الله الشرقاوي كبير العلماء. راحوا فين؟ راحوا لمحمد علي، وراحوا ملبسينه ايه؟ والبسوه لباس الولايه. البسوه لباس ايه؟ الولايه. طيب واخذوا عليه عهد، يعني شرط. يعني محمد علي اخذوا، راحوا عمر مكرم نقيب الاشراف والشيخ عبد الله الشرقاوي كبير العلماء، راحوا لمحمد علي اخذوه وراحوا ملبسونه لباس الولايه، وكمان اخذوا عليه شرط وهو عدم فعل شيء دون الرجوع اليه. يعني ده الشرط اللي حطوه لمحمد علي، ان هو ما ينفعش تعمل اي حاجه بدون الرجوع الينا. يعني اي حاجه هتعملها لازم تعرفنا بيها الاول، لازم ترجع لينا الاول، لازم تقول لنا الاول انت ناوي تعمل ايه. تمام. وعشان كده ايه؟ البسوه لباس الولايه، وده الشرط اللي اخذوه عليه. وبالفعل محمد علي طبعا ايه؟ طبعا وافق. محمد علي طبعا وافق ولبس لباس ايه؟ الولايه. طيب ايه موقف السلطان العثماني من تعيين محمد علي؟ طبعا عينوه من دون الرجوع للسلطان العثماني. موقف السلطان العثماني ايه من تعيين محمد علي؟ اول حاجة عندنا انه رفض السلطان العثماني تعيين محمد علي في اول الامر، بس بعد كده اضطر السلطان ان هو يوافق على تعليق او على تولية محمد علي حكم مصر. يبقى نقول موقف السلطان العثماني من تعيين محمد علي. اول الامر هنقول رفض السلطان ايه؟ تولية محمد علي، ولكن اضطر الموافقة طبعا. طب ليه اضطر السلطان العثماني للموافقة على تولية محمد علي حكم مصر؟ هنقول بسبب ضغط الشعب المصري والعلماء. بسبب ضغط الشعب المصري والعلماء، فطبعا اضطر ان هو يوافق. تمام. كده بقى محمد علي خلاص اتولى ولاية مصر. طيب تعالوا بقى نتكلم على محمد علي بعد توليه الحكم، وتعالوا نشوفوا ايه الصعوبات اللي هيقابلها محمد علي علشان ينفرد بالحكم، وكمان يسيطر على مصر لوحده، وكمان ان هو عايز يعمل دولة قوية وحديثة وينفرد بيها وبينفرد بالحكم لوحده. فمحمد علي قعد بقى بعد ما مسك الحكم خلاص بقى كده قاعد كده، فقعد يفكر انا دلوقتي عايز انفرد بحكم مصر لوحدي، ماخدش رأي حد، ابقى انا اعمل دولة حديثة، اعمل حاجات بتبقى بتاعتي انا وانا اللي اقررها لنفسي، مش عايز حد يتدخل معايا. فطبعا هواجهني صعوبات. ايه هي الصعوبات يا محمد يا علي اللي هي واجهتك؟ اول صعوبة عندنا واجهته وهي ايه؟ وهي بريطانيا. بريطانيا عملت ايه؟ ارسلت بريطانيا حملة اسمها حملة فريزر، ودي كانت في مارس 1807. مارس 1807 قامت انجلترا بارسال حملة بقيادة فريزر في مارس. تمام. طيب الحملة دي ايه اللي حصل؟ هنقول طبعا يعني اسبابها ليه انجلترا بعتت الحملة دي. نقول طبعا رغبة انجلترا ان هي تخلع محمد علي من حكم مصر وتسيطر هي على مصر. يبقى نقول ارسلت، طبعا الصعوبات دي اول صعوبة، قامت انجلترا بارسال حملة اسمها حملة فريزر عام 1807. وطبعا كانت ليها الرغبة، اسبابها يعني كان ليها الرغبة في خلع محمد علي والسيطرة على مصر. طيب ايه اللي حصل؟ اللي حصل زي ما قلت ان انجلترا ارسلت الحملة. طيب بعد ما ارسلتها الحملة استولت على مدينة الاسكندرية، وبعد ما استولت على مدينة الاسكندرية زحفت الى رشيد وقد روعت الحملة للمصريين. فعملوا ايه؟ فكاتبوا السيد عمر مكرم فارسل لهم يحثهم على المسير الى رشيد. وطبعا تجمع آلاف الأهالي لملاقاة الجيش الإنجليزي في حماس وقوة عند رشيد والحماد. يعني ايه؟ زي ما قلنا انجلترا عايزة تشيل محمد علي من حكم مصر، يبقى دي اسباب حملة فريزر. طيب ايه بقى الاحداث؟ هنقول اول حاجة ارسلت انجلترا حملة الى بقيادة فريزر، علشان كده سميت ايه؟ سميت الحملة باسم فريزر، يعني نسبة الى قائدها. قائدها كان اسمه فريزر، وده كان عام في مارس 1807. فاستولت الحملة على مدينة الاسكندرية، وبعد كده زحفت الى ايه؟ الى رشيد. فلما استولت على رشيد ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان الاهالي راحت كتبت للسيد عمر مكرم، فكتب لهم هو كمان، كتب لهم قال لهم ايه؟ قال لهم روحوا
حسهم على التجمع في رشيد والحماد، وان هم يحاربوا ايه ويحس فيهم الروح الوطنية ويحاربوا الانجليز. وبالفعل تجمع آلاف الأهالي، سمعوا كلام عمر مكرم، وتجمع آلاف الأهالي لملاقاة الجيش الإنجليزي في حماس، طبعا في موقعة أو عند رشيد والحماد، عند رشيد والحماد. تمام. وهنا استطاع بقى، طب النتائج ان استطاع الشعب المصري هزيمة الحملة. يبقى النتائج عندنا هنا اول حاجة فشل حملة فريزر بما تفسر بسبب المقاومة الباسلة للشعب المصري واهالي رشيد والحماد. ايه كمان؟ هزيمة القوات الانجليزية، وكمان جلائهم عن مدينة الاسكندرية في سبتمبر 1807. يبقى حملة فريزر نقولها بسرعة تاني. حملة فريزر أرسلت إنجلترا حملة باسم طبعا أرسلت الأول حملة عشان تشيل محمد علي من حكم مصر وتمسك هي الحكم، فأرسلت حملة باسم فريزر نسبة إلى القائد بتاع الحملة، فاستولى على الإسكندرية وزحف لرشيد واستولى عليها. فراح الأهالي راحوا راسلوا السيد عمر مكرم، فالسيد عمر مكرم عمل إيه؟ راح يحث الأهالي على التجمع في رشيد والحماد. ففعلا تجمع آلاف الأهالي لملاقاة الجيش في رشيد والحماد. فالنتائج عندنا إن فشلت حملة فريزر واستطاع الشعب المصري هزيمة الحملة، طبعا ده بسبب مقاومته الباسلة، وكمان هزيمة القوات الإنجليزية وجلائهم عن مدينة الإسكندرية ده في سبتمبر 1807. دي كانت أول صعوبة من صعوبات محمد علي، كده خلاص خلصنا منها. تاني صعوبة عندنا وهي الزعامة الشعبية. الزعامة الشعبية، طبعا محمد علي في شرط محطوط له لما جاء الزعامة الشعبية، عينوا محمد علي ان هو ان هو يرجع لهم في اي حاجة. فمحمد علي طبعا عايز ينفرد بالحكم لوحده ويتخلص من منافسيه دولت، وعلى رأسهم طبعا العلماء، وياخد قراراته بقى براحته، مش عايز حد يقعد بقى يقول له عملت وسويت ارجع لنا قول لنا، لا. فمحمد علي عمل محمد علي عمل على استغلال الخلاف الواقع، كان في خلاف واقع في الزعامة الشعبية، فقرر ان هو يتخلص منه. عملت يا محمد يا علي عشان تتخلص من الزعامة الشعبية؟ قال انا استغليت ان في خلاف ما بينهم موجود طبعا، فانا قررت اتخلص من منافسية دولت وعلى رأسهم العلماء. فرحت عملت رحت نافي السيد عمر مكرم اللي هو نقيب الاشراف الى دمياط، وكمان عزلت الشيخ عبد الله الشرقاوي. شايفين عمل رغم الجهود اللي بذلوها الزعامة الشعبية في ان محمد علي يتولى حكم مصر، الا ان محمد علي عمل على عمل على التخلص من منافسي من الزعامة الشعبية. تمام كده، عايز ينفرد بحكم مصر لوحده. طيب تالت حاجة بقى معانا في الصعوبات، هنا خلاص خلصنا من الزعامة، وهي المماليك. المماليك عندنا محمد علي بقى عايز يتخلص منهم هم كمان، فراح محمد علي محمد دبر ليهم مكيدة، وطبعا المكيدة دي عرفت بعد كده باسم مذبحة القلعة مارس 1811. مكيدة عملها محمد علي في القلعة وسميت بمذبحة القلعة في مارس 1811. عمل محمد علي؟ محمد علي عمل حفلة كبيرة جدا في القلعة، وراح عزم كل زعماء المماليك، كل زعماء المماليك عزمهم على عزمهم على الحفلة اللي موجودة في القلعة دي. تمام. والحفلة دي كانت الحفلة دي عملها عشان خاطر ابنه تسون، طبعا علشان هيعمل حملة على الحجاز، فجايين بقى عمل حفلة كبيرة، فجايين بقى يهنوه بسبب ده. فراح عمل محمد علي؟ محمد علي راح قفل كل ابواب القلعة، كل الابواب، وراح يقتل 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 في مين؟ يقتل في كل المماليك بالرصاص، ومات عدد كبير جدا جدا منهم. طيب واللي قدر ان هو يهرب؟ اللي قدر ان هو يهرب منه خرج ابنه ابراهيم، تعقبهم الناجين منهم خرج منه وقعد يقضي عليهم، وطبعا فر الباقون الى السودان. نقول تاني، محمد علي عشان يتخلص من المماليك عمل عمل حفلة كبيرة في القلعة،
وعزم كل زعماء المماليك على حفلة ابنه طوسون، طبعا علشان هيعمل حملة على الحجاز. فراح محمد علي قفل كل أبواب القلعة، وراح قتل كل المماليك كلهم بالرصاص، فمات عدد كبير جدا منهم، لدرجة إن هي سميت بمذبحة القلعة، مذبحة القلعة. وعدد قليل بس اللي قدر يهرب من القلعة. فمحمد علي عمل ايه؟ كان عامل حسابه ازاي؟ ان كان في فرقة عسكرية مستنية بره بقيادة ابنه التاني ابراهيم. فابراهيم راح، اللي خرج قعد يتعقبه ويقضي عليه لحد ما اتبقى شوية صغيرين قدروا ان هما يفروا الى السودان. تمام، وبكده خلاص ما بقاش في حاجة اسمها مماليك نهائي في مصر، اهو خلاص انتهت. محمد علي قدر يقضي على الصعوبات اللي واجهته في توليته للحكم، وهم الانجليز والزعامة الشعبية والمماليك. تمام، وبكده خلاص محمد علي خلص من المماليك وانفرد بحكم مصر. وبدأ بقى محمد علي يتفرغ بقى لتنفيذ سياساته او السياسة اللي كان رسمها لحكم مصر. كده خلاص احنا خلصنا الدرس، درس محمد علي في حكم مصر وانفراده بقى. بعد كده محمد علي من انفراده وايه، وهنعرف محمد علي وبناء سياسة مصر الداخلية والخارجية وبناء مصر الحديثة طبعا على النسق الأوروبي، خاصة هنقول بعد كده بقى نعرف خاصة على النسق الفرنسي. كل ده بإذن الله هنشوفه في الدرس الجاي مع بعض ان شاء الله. نحل الاسئله، ولو محتاجين اي سؤال اكتبوهولي وانا هجاوبكم عليه. معلش على صوتي لاني فعلا تعبانه، فاتمنى ليكم التوفيق والنجاح. مع السلامه، في حفظ الله ورعايته.